مرحبا يا جماعة، كيفكن؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير وانتم عم تشوفوا هالفيديو. قبل هلا سويت معكم المفركة كوسة، وهلا رح ارجع اسويهم معكم مرة تانية. غسلتهم هون، بلشت بدي افرمهم، تذكرت قلت خليني اجيب وبلش اصورها معكم. شلون ما تقطعوها يا جماعة، بالآخر رح تدوب. أنا عم قطعها بس. عم تصحت يا جماعة، خلوني بالتعليقات انتوا ايش طبختوا، بدي اخذ فكرة منكم. خبروني انتوا كيف تطبخوها. يا جماعة تتذكروا لما قلت لكم انه بعد هذيك الفيديو رح نزل فيديو تبع تكملة الروتين. يا جماعة بعتذر منكم، هلا ما فيني نزله لانه بصراحة الحوش عندي مو فاضي، فيه اغراض، ما اقدر اصور الروتين وتكملة الروتين. رح أعيفه. هلا رح ارجع انزل لكم طبخات وهيك شغلات، وفترة تانية رح ارجع اصور لكم روتين، لانه في اغراض كثيرة يا جماعة ما اقدر اتحكم بالحوش واصور. عم يزحطوا يا جماعة، صراحة خايفة أجرح إيدي مرة تانية، صارت فوبيا من السكينة معي. خبروني بالتعليقات كمان يا جماعة ايش بتحبوا اصور لكم، تقدروا تعطوني افكار من عندكم انتم كمان اذا تحبوا شيء معين. قبل هلا كمان حكيت بالفيديوهات، خبروني مشان انا كمان اعرف. كثير منكم تفاعل مع الفيديو وجاوبوني، قال كل شيء عم تصوريه حلو، كل شيء بوقته عم تصوريه، سواء كان روتين عادي، ايام الاعياد، مناسبات. بس في مشتركين جديد كمان فاتوا عندي، تقدروا تثبتوا وجودكم بالتعليقات وتكتبوا لي إذا بتحبوا نوع من الفيديوهات معينة. ضلوا تنتين يا جماعة، ضلوا تنتين راح نخلص. ما بعرف أعملها بالبيض يا جماعة ولا لا، أخاف أعملها والولاد ما ياكلوا. انتو خبروني بتعملوها بس بالثوم يا جماعة ولا بتحطوا البيض؟ بعرف عالم يحطوا بيض، يقلوا البيض ويحطوا معاها، ما بعرف، أخاف أسوي الولاد ما ياكلوا. رح أعمل نفس الطريقة اللي دائما بسويها وخلص. صحيح صورت قبل هلا معكم، بس اليوتيوب يا جماعة مو ضروري نظاهر فيه، يعني هلا سويت غدا وما أصور، أقول نفس التصوير قبل هلا صورت، يعني. يعني. عليه شو بتنزل. خلصنا يا جماعة، رح شيل هدول ورح شيل هدول ورح اخذكم معي فوق مشان نبلش نجهز الأكلة. عندي هون بندورة رح تكون هلا، وهاي الكوسة رح جيب التوم كمان واجي. هون حطيت سمنة يا جماعة، رح غير ال mood، ما رح سويها بالزيت كمان، رح سويها بالسمنة. خلينا نقشر الثوم كمان أجهزهم يا جماعة، ما رح سويها بالبيض، أخاف أسويها بالبيض والولاد ما ياكلوا، رح سويها مثل العادة يا جماعة. ورح سوي جنبها سلطة وخلاص. خبروني يا جماعة، ما اشتقتوا للفيديوهات اللي أحكي بيها كردي؟ إذا اشتقتوا خبروني بالتعليقات إنه نزلين فيديو كردي. عن جد صار زمان، مو من زمان ما نزلت. ما بعرف اشتغل بهالسكينة يا جماعة، ما بعرف. والله حبتين ثلاثة وبتخلص، ما راح اسوي راس كامل يعني، بس كم حبة. اجت بنت جارتنا عم تصيح لها فطومة. مستحيل واحد يقدر يصور يا جماعة عنا هون. أحط فلفل أسود يا جماعة، بلا فلفل أسود لا بيمشي الحال. راح أحط شوية فلفل أحمر حاد، راح أحط شوي بس، ما بدي أكثر مشان الولاد كمان. بدي أحط كزبرة، خليني أجيب كزبرة. حطينا كزبرة كمان، وراح أحط مكعب ماجي كمان. راح أحط رشة ملح. ريحتها كثير طيبة يا جماعة، مين مثلي يحب ريحة التوابل؟ أنا أحب ريحة التوابل بصراحة. أفرم الثوم كمان وأرجع لكم يا جماعة. هون الثوم صار جاهز يا جماعة، هون بس فرمتهم هيك رح أحطهم، ما دقيتهم يعني، بس فرمتهم. طلع فيها كمان. هي بدك بالمي يا جماعة، ما ضفت لها مي مشان تعرفوا، هي من على حالها بتكب المي بتستوي. ريحتها كتير طيبة. جهزت السلطة يا جماعة، ما فرمتها معكم. بحط شوية نعناع، رح تبل السلطة يا جماعة النعناع وملح الليمون وملح وزيت، ورح ارجع لكم بس اجهز السفرة. وهون حبايبي أكلتنا صارت جاهزة. إذا حبيتوا لا تنسوا تدعموني بالقناة وتشتركوا فيها، تحطوا لايك حتى يكبر قناتي أكتر وأكتر.